ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. النهارده في اسرار وفوائد هنتكلم عن واحد من النباتات الطبيه الجميله جدا. نبات طبي بيفكرك دايما بمامتك وبيفكرك دايما بالمغص. النهارده هنتكلم عن نبات الكمون. شوف، زمان لما كان بيجي لك مغص وانت صغير كانت الحاجه بتروح على طول على المطبخ وتفكر تعمل ايه للمغص، تعمل ايه للمغص، عندها ايه للمغص. كانت بتقوم تجيب الكمون وبتغليه في الميه وكانت بتديهولك وتشربه عشان خاطر المغص يروح. هو الصراحه في الموضوع ده سحر زي ما هنشرح في حلقه النهارده باذن الله تعالى، ولكن احنا في حلقه النهارده هنكتشف ان الكمون ده فعال في علاج امراض تانية كتير جدا، وامراض مهمه جدا واساسيه جدا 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 في حياتنا ومنتشره جدا. مش بس على قد قصة اللي هو بيعالج المغص وكده، لا ده هو كمان بيعالج حاجات مزمنة وأمراض صعبة وأمراض كلنا بنعاني منها وكلنا بنسأل عنها ليل ونهار. في الحديث الصحيح الرسول عليه الصلاة والسلام بيقول: عليكم بالسنة والسنوت فإن فيهما شفاء من كل داء إلا السام. شوف، اما أنا كنت في بكالوريوس الصيدلة، وخلي بالك أنا درس الصيدلة والطب مجتمعين، فهتلاقي اللي عندي في النباتات الطبية سواء دراستي للنباتات الطبية أو دراستي للصيدلة أو الطب، هتلاقيني بتكلم بطريقة محدش هيقدر يوصل لك المعلومات بالطريقة اللي بتوصل لك من غيري، لأن أنت بتسمع لواحد دارس الكليتين العظمتين في الصحة، الطب والإيه والصيدلة كلاهما. يعني لما كنت في سنة رابعة صيدلة كانوا بيعلمونا مادة اسمها أبلايد فارماكوجنسي. الأبلايد فارماكوجنسي دي كانت إيه بقى؟ كانوا بيعلموك إزاي اللي أنت تعمل نباتات طبية مع بعض وتحطهم إزاي لعلاج الأمراض. فكان عندنا أساس أو من الأساسيات يعني اللي كانوا بيعلموها لنا أساتذتنا في النقطة دي، اللي أنت أي نبات طبي بتديه لأي حد عشان تعمل له تليين للأمعاء أو عنده إمساك، يعني لازم تدي معاه نبات طب تاني بيعالج المغص، وبنسمي القصة دي ككوركتيف أنتي اسبازموديك. يعني نبات طب أنت بتستخدمه بيعمل كوركشن، بيعمل تصحيح للعرض بتاع النبات الطبي الأولاني اللي هو عمل مغص، فبالتالي يحصل لك ليونة بدون ما يحصل لك مغص. احنا درسنا الكلام ده، انا درسه مثلا في 2006 ولا 2004 كمان، 2004 درسه في 2004 تقريبا. بس من 1400 سنة الرسول عليه الصلاة والسلام حط القاعدة دي، قال: عليكم بالسنة والسنوت. السنة يا جماعة اللي هي السنامكي، اللي هي السنامكي، اللي هي السلامكة. يعني هو طبعا بتتقال بكذا طريقة، يعني هي اسمها سنة أو سنامكي، وهي اسمها سنامكي لأنها السنة المكية. هو الرسول عليه الصلاة والسلام كان بيوصف النباتات الطبية اللي في البيئة بتاعته، وكان دايما بيوصف النباتات الطبية دي للناس اللي عندهم إمساك مزمن. يعني كان بيقابل حد يقول له: بماذا كنت تستمشين؟ يعني بتمشي أمعائك بإيه؟ فكان كان بعض النباتات الطبية اللي كانوا بيستخدموها كان بعض النباتات الطبية السامة، فكان بينهاهم عن استخدام النباتات الطبية السامة دي، وكان بيأمرهم باستخدام النباتات الطبية اللطيفة زي نبات السنة المكية أو السلامكة أو السنة. وبلاش بقى هقص بقى في النباتات الطبية زي ما احنا بنسمع بقى ان البذور السنة والسنوت اللي هم بذور الشبت وبذور الشبر ده هقص وهبل، واللي بيقول الكلام ده حد ملوش أدنى علاقة، لا دارس نباتات طبية ولا دارس طب ولا دارس صيدلة ولا يعرف يعني ايه نبات طبي. فانت اسمع مني عشان بس اللي بقول لك هو الصح. هي السنة اللي هي السنامكي اللي هي السلامكة، احنا فصلنا عليها سلامكة، والسنوت حضرتك اللي هو الكمون اللي هو موضوع حلقتنا النهارده. فانت
لو انت اول استخدام، هو قبل ما ندخل بقى في الدراسات والابحاث زي ما احنا متعودين مع بعض يعني، اول استخدام هتستخدمه للكمون لو انت بتاخد ملين وبتقوم الصبح من النوم، بعد استخدامك الملين ده بتقوم على مغص بسبب الألم الشديد اللي بيعمله الملين وهو بيشتغل، اشرب كمون مع الملين المغص ده ينتهي، هتبقى تاخد التليين بدون ما يحصل لك مغص. خلي بالك ان الرسول عليه الصلاة والسلام كان عايش في الجو بتاع مكة، والجو بتاع اللي هو الجو ده صحراء. الصحراء دي بتعمل جفاف في الجسم، ومن ضمن الأعراض بتاعة الجفاف ان الناس يحصل لها حاجه زي الايه، زي الامساك. فطبيعي جدا اللي هم في الفتره دي من الزمن من 1400 سنه، وهو طبعا حديث معجز لان احنا اتعلمنا الكلام ده لسه محطوط في اساسيات علم الصيدله في يعني في السنين اللي فاتت، في حين الرسول عليه الصلاه والسلام امرنا بذلك من سنين طويله، بس ما كانش حد بيتدبر في الاحاديث الجميله دي. طيب المهم، عندنا النهارده في الكمون انا جمعت لكم 37 دراسه، 46 مرض، 20 تأثير جيد وفعال للجسم الكمون بيعمله. طيب حط قاعدة معايا من ضمن القواعد اللي احنا نتعلمها مع بعض، وقلنا اللي احنا نكتب مع بعض ورقة وقلم كده ونكتب اي نبات طبي، زي القاعدة اللي احنا قلناها في الحلقات اللي قبل كده لو تفتكروا، احنا عاملين بنحط قواعد مع بعض واحدة واحدة اهو. اي نبات طبي ليه ريحة ما ينفعش يتغلى. فاكرين القاعدة اللي قبل كده؟ اما اجي استخدم النبات الطبي استخدمه اخضر ولا ناشف الاصح والاجمل؟ فانا قلت لك استخدم الايه دايما، استخدم الناشف، لان الناشف معناه اللي هو فقد 95% من الرطوبه بتاعته، فبالتالي انت ركزت الماده الفعاله اكتر. القاعده رقم 2 النهارده، القاعده رقم 2 العامه في استخدام النباتات الطبيه، اي نبات طبي ليه ريحه ما ينفعش يتغلي. العيله بتاعت الكمون معظمها اللي هي العيله الخيميه دي، زي الكمون واليانسون والشمر والبذور الجزر، كل العيله دي بتتميز ان هي ليها ريحه، تطلع زيوت طياره. الزيوت الطياره بتاعتها دي هي اللي بيكون فيها الايه، هي اللي بيكون فيها الفايده. ما ينفعش اللي انا كده بقى اجيب النبات الطب ده واغليه في الميه، لان الغلي بتاعه في الميه هيفقدك جزء من الزيوت الطياره. هي زيوت طياره، اما تغلي في الميه، الميه هتغلي وهتطير في الهواء كده. انت هتعالج الهواء لو عنده مشكله ولا لو عنده مغص، يبقى الهواء الحمد لله ربنا شفاه وعافاه. احنا مش عاوزين نعالج الهواء، عاوزين نعالجك انت. فانت اي نبات طبي بتشمه تلاقي ليه ريحه، حط عليه ميه سخنه، وبعد ما تحط عليه ميه سخنه غطيه بالايه، بالغطا بتاع الكوبايه. امال غطا الكوبايه ده معمول ليه؟ الكوبايه ليها الطبق بتاعها بتحطه تحتها بعد ما انت بتكون غطيت بالغطا الاول النبات الطبي في الميه السخنه. فدي القاعده رقم 2. احنا عندنا القاعده رقم 3، حاول على قد ما تقدر ما تطحنش النباتات الطبيه الا ساعه يعني الاستخدام مباشره او عند الضروره القصوى، لان الطحن بيعمل مشاكل كتير جدا. اولا انت الطحن بتدمر المواد الفعاله دي يا جماعه، بتكون موجوده جوه النبات، جوه غدد، يعني بتشوفها انت تحت الميكروسكوب غده. فانت لما بتطحن النبات بتفرقع الغدد دي فبتطير. فبعد كده مع الوقت لو انت مثلا طحنت الكمون ده وسبته مثلا في المطبخ شهر ولا 2 ولا 3، اما تيجي تستخدم الكمون بعد كده انت ما بتستخدمش نبات طبي، انت حضرتك بتستخدم خشب، الياف ملاش اي لازمه ولا اي فايده. حتى لو فيها فايده ولا لا لازمه، تركيز المواد الفعاله فيها قل جدا بسبب الطحن. طير فرقع الغدد اللي كانت مقفوله، فلما فرقع الغدد طير الماده الفعاله اللي انت المفروض تتعالج بيها. طيب تعالى يلا نتكلم عن الدراسات اللي اتعملت عن الكمون. الدراسه رقم 1، الدراسه دي اهم الدراسه اتنشرت عن الكمون، وانا ده وجهه نظري فيها، اللي هي من اهم الدراسات اللي اتنشرت عن الكمون، وهي من الدراسات اللي بتؤكد فاعليه وكفاءه النباتات الطبيه البسيطه، وان احنا مكبرين الموضوع جدا باستخدامنا لهذه الادويه اللي هي بتعمل اعراض جانبيه خطيره. دور الكمون في علاج السمنه. 2015 في ايران اتنشرت دراسه عن ان الكمون فعال جدا في علاج السمنه. الدراسه اتعملت قصاد مين؟ قصاد الاورليستات، الزينيكال، الاورليستات، كل دي اسماء تجاريه لماده فعاله بتستخدم في علاج السمنه اسمها اورليستات. الماده دي فيها مشكله كبيره جدا، الماده دي بتمنع امتصاص الدهون الدوابه في الدهن. حفظناهم مع بعض قبل كده، قلنا كلمه اكيد A
بتاع العين، فيتامين أ، فيتامين اي او هاء بتاع الجلد والبشره، بتاع الكبد الدهني اللي بيبني على الكبد الدهني، كاف، كاف 1 وكاف 2 بتاع الدم وبتاع التكلس، العظم يبقى قوي، بيمنع اللحم يبقى فيه كالسيوم. دال اللي هو فيتامين الشمس او الفيتامين اللي بيجي من الشمس وكمان موجود في بعض الاطعمه، فيتامين دال اللي هو بتاع الايه؟ بتاع العظم. كلنا عارفين فيتامين دال بتاع الايه؟ بتاع العظم. فانت اما انت بتمشي على الاوبلستات او الاوبلي لفتره، فانت كده بتقضي تماما على الفيتامينات الذوابه في الدهون، وبالتالي جسمك بيحصل فيه نقص في كل الفيتامينات دي، وبتعمل مشاكل كبيره جدا في جسمك اللي هي المشاكل المرتبطه بنقص الفيتامينات دي. رقم 2 اللي الدواء ده بيعمل مشكله كبيره جدا وخطيره، بيعمل تليف في الكبد مع الوقت طبعا. فليه الدراسه في ايران 2015 جابوا 78 مريض، قسموهم مجموعتين، مجموعه خدت الاوبلستات والمجموعه الثانيه خدت الكمون. وجدوا ان الكمون ليه نفس فاعليه الاوبلستات بالظبط في علاج السمنه. يعني انت لما تستخدم الكمون بانتظام يوميا، فانت كده خلصت من السمنه خالص، خلاص السمنه راحت واتعالجت بنفس كفاءه وفعاليه الاوبلستات. طبعا انا هنا بتكلم عن الناس العاقله اللي فاهمه كويس جدا ان السمنه في التزام في نظام غذائي لازم يتعمل. يعني ما ينفعش ان انا اقوم اكل كله نشويات وسكريات وبروتين بكميه كبيره واقوم بعد كده اقول اصل انا والله بشرب كمون ما بخسش. مش هينفع حضرتك، لازم اللي داخل يكون اقل من اللي خارج. لازم تعمل ريستريكشن، لازم تعمل ضبط للسعرات الحراريه بتاعتك. ويا سلام لو عملت بقى ضبط للسعرات الحراريه وعملت معاهم نظام غذائي ناجح زي نظام الكيتو، او لو عملت معاهم نظام غذائي ناجح زي نظام الصوم المتقطع، لو عملت بقى الصوم المتقطع مع الكيتو مع الكمون مع، احنا بنعمل تجمعات اهو. قلنا قبل كده، انا قلت في الحلقات بتاعتي في اسرار وفوائد، انا مش هتكلم عن امراض الا بعد الاول ما اسسكم في النباتات الطبيه، عشان بعد كده اما اجي اقول في حلقه كذا قلت كذا ترجعوا للحلقه، في حلقه كذا قلت كذا ترجعوا للحلقه. قلنا مين تاني بيعالج السمنه في الحلقات اللي فاتت؟ الشاي الاخضر. كده بدانا ان احنا نعمل تجمعات مع بعض اهو، من النباتات الطبيه الفعاله في علاج الامراض. تجمعات بتجميعة النهارده الكمون مع الشاي الاخضر. 2019 السنه اللي فاتت اتنشرت دراسه في سريلانكا ان الكمون ده بيعالج السمنه عشان تاثيره على انزيم اللايبيز. احنا عندنا انزيم اسمه انزيم اللايبيز، الانزيم ده هو اللي بيهضم الدهون. فبالتالي انت ما تتخلص من هذا الانزيم فده حاجه حلوه، او تقلل يعني من كفاءه وفعاليه هذا الانزيم، فده حاجه حلوه اللي هو هيمنع امتصاص الدهون للدم، فبالتالي هيمنع اللي انت حضرتك تزيد في الوزن ويبقى عندك سمنه ويبقى عندك مرض السمنه الرخم اللي بيدمر بعد كده الجسم وبيعمل امراض لا عد لها ولا حصر، واهمهم امراض طبعا مقاومه الانسولين اللي بيبهدل الدنيا وبيبهدل الجسم يعني. طيب يبقى احنا اول استخدام، اول دراسات اتعملت، الدراسه اللي اتعملت في ايران عن دور الكمون في علاج السمنه، والدراسه اللي اتعملت في سريلانكا برضه في 2019 السنه اللي فاتت عن دور الكمون في علاج السمنه. الدراسه رقم 2 او الدراسه الثانيه او المجال الثاني اللي اتعمل عن الكمون هي الدراسه اللي اتنشرت في 2015 في 24 نوفمبر في امريكا بقى، تعاون مع الصين، مركز بحثي امريكي مع الصين. وجدوا ان الكمون بيعالج الاثار بتاعه السكر في الدم على الجسم. السكر يا جماعه من الامراض اللي بتدمر الجسم وبتدمر الاوعيه الدمويه. دايما انا كنت بحكي لكم القصه دي دايما وبقول لكم بقول لكم احنا كانوا اساتذتنا بيعلمونا زمان اللي انت لو انت عاوز تعرف تاثير السكر بالظبط على الجسم ازاي وبيدمر الجسم ازاي، هات برميل خشب وحط فيه ميه مسكره واقفل عليه لمده 10 سنين، بعد 10 سنين البرميل الخشب هتلاقيه اتكل خالص. ده اللي بالظبط بيعمله السكر في العين، في الكلى، في الاوعيه الدمويه، بيدمر الاوعيه الدمويه. لكن 24 نوفمبر في 2015 الامريكان قالوا لك لا يا مريض يا سكر، ما تقلقش، لو انت عندك سكر استخدم الكمون بانتظام. الكمون هيمنع القصه دي، هيمنع دمار الاوعيه الدمويه، دمار عينك، دمار كليتك، بسبب ايه؟ بسبب السكر. طبعا معالج السكر، لو انت سكر مريض نوع تاني انت مستني ايه حضرتك؟ يلا عشان عاوزين نعالج السكر باتباعك الحميه بتاعه الكيتو وبالنباتات الطبيه طبعا، لان النباتات الطبيه بتساعد. وبالمناسبه الكمون من النباتات الطبيه اللي ما بتكسرش الصوم، يعني الناس اللي بتعمل صوم متقطع انت ممكن تشرب الكمون ما عندكش مشكله خالص. الدراسه الثالثه في 1 اغسطس 2010
دي في الهند بقى. وجدوا ان الكمون بيعالج السكر زيه بالظبط زي الدواء المشهور جدا اللي اسمه دوانيل. احنا في عندنا دواء مشهور جدا، في ماده فعاله اسمها جلبنكلاميد. الماده دي بتعالج السكر. هم في الهند قارنوا تاثير الدوانيل ده او اللي معمول منه توليفه مشهوره جدا الجلوكوفانس. اي مريض سكر يعرف الدواء ده، سواء الدوانيل او الجلوكوفانس، من الادويه المشهوره جدا. هم وجدوا في الهند في 2010 ان الكمون ليه نفس فاعليه الماده الفعاله اللي موجوده في الجلوكوفانس، وليه نفس فاعليه الماده الفعاله اللي موجوده في الدواء اللي اسمه ايه؟ الدوانيل. يبقى انت مش بس بتعالج الاثر بتاع السكر السيء على الاوعيه الدمويه، ده انت كمان بتعالج السكر ذات نفسه. الكمون ده رائع، يد النيله. ما احناش عارفين الفوائد بتاعه الدواء بتاعنا اللي موجود في المطبخ البسيط ده. دواء بسيط وموجود في المطبخ بيعمل معجزات، معجزات والله. ده لسه سمعت حاجه قسما بعز الجلال الله يا جماعه، انا وانا بحضر الحلقات دي بحاول على قد ما بقدر ان انا اقتصر. يعني كل نبات طبي محتاج مننا سلسله نتكلم عن سلسله العلاج بالكمون مثلا، السلسله بتاعه علاج الامراض بالحبه السوداء، لان النباتات الطبيه معجزه. انا ما حبيتهاش من قليل، ولازم انتوا تحبوها زي ما انا بحبها، لان انا لو ما كنت السبب اللي انا حاببها لكم يبقى انا مش عارف ان انا اوصل المعلومه ليكم. انتوا لازم تحبوها زي ما انا بحبها بالظبط، لانها فعاله وامنه ودواء رباني. الدراسه الرابعه بتتكلم عن دور الكمون في علاج قرحه المعده. امك وانت صغير لما كان بيجي لك مغص كانت دايما بتقوم تعمل لك كمون. ممكن يكون في الاحتمال وانت عندك مغص اللي انت يكون عنده قرحه في المعده. ولكن هم في 31 اغسطس 2012 في الهند برضه عملوا دراسه، وجدوا ان الكمون فعال جدا في علاج برضه قرحه المعده. فلو واحد عنده قرحه في المعده مع الاغذيه اللي احنا قلنا تجمعات اهو، تجمعات قلنا مين؟ قلنا البطاطس، ولسه هنتكلم عن دور نبات المستكه لما نيجي نعمل حلقه عن المستكه. وقلنا مين تاني؟ الزعتر. بيعمل ايه الزعتر لو تفتكروا؟ بيقتل الميكروب الحلزوني، وقلنا في ماده فعاله اسمها الصيمول اقوى من الفينيك 10 اضعاف. تجمعات، اكتب معايا التجمعات دي مهمه جدا. طيب الدراسه الخامسه وجدوا ان الكمون مضاد حيوي طبيعي. الدراسه دي اتعملت فين؟ في 2010 في المانيا. حلو. فاكر احنا كنا اتكلمنا عن المضادات الحيويه مين في الحلقات اللي فاتت؟ 2 من المضادات الحيويه احنا قلناهم في الحلقات اللي فاتت، قلنا ما لهمش حل كمضادات حيويه. تجمعات برضو احلى حاجه. احنا ماشيين في الحلقات مع بعض عمالين بنعمل تجمعات لغايه ما نيجي نتكلم ان شاء الله في الحلقات بتاعه الامراض هيبقى الموضوع بالنسبه لنا بقى سهل جدا. انتوا اللي هتقولوا اصلا، انتوا هتبقوا شطار وهتكونوا حفظتوا نباتات طبيه وفهمتوا نباتات طبيه، وانتوا اللي هتقولوا احنا النهارده حلقه النهارده ايه، هتعدوا معايا النباتات الطبيه 1 2 3 4. قلنا الزعتر والثوم المضادات الحيويه بتاعتنا اللي قبل كده اتكلمنا عنها في الدراسات اللي قبل كده. الزعتر ومين؟ الزعتر والثوم. النهارده مين ثالث؟ رقم 3 مين المضاد الحيوي بتاعنا؟ الكمون. ولسه ان شاء الله لسه اللي جاي احلى. لسه لما نتكلم عن الاخنيسيا بقى ودور الاخنيسيا ده موال كبير ان شاء الله. اعمل سبسكرايب، اعمل سبسكرايب، ما تسيبش الفيديو كده، اعمل سبسكرايب اللي جاي تقيل. في يونيو 2016 في ايران برضه، هو النبات ده يا جماعه بيتزرع في المنطقه بتاعه ايران والمنطقه بتاعه الهند، وانا شفته في الهند لما كنت عايش في الهند يعني. فعشان كده هتلاقي الدراسات المنشوره عن الكمون والعيله الخيميه معظمها موجود في ايران والهند يعني، بحكم ان ده من النباتات الطبيه بتاعتهم. في 2016 في يونيو 2016 في ايران اتنشرت دراسه ان الكمون فعال جدا في علاج المشاكل بتاعه الحيوانات المنويه، يعني ضعف الحيوانات المنويه نتيجه التسمم بالرصاص. يعني التسمم بالرصاص واحد بالحاجات، هو والنحاس واحد من الاثنين دول بيدمروا السائل المنوي، بيدمروا الحيوانات المنويه في السائل المنوي. هم وجدوا ان الكمون بيساعد جسمك اللي هو يشيل التسمم ده بتاع النحاس ويصلح حيواناتك المنويه. في الدراسه اللي اتنشرت في 2016 يبقى انا لو عندي مشاكل في حيوانات المنويه انا ممكن اشرب برضه كمون بانتظام، لان النباتات الطبيه اللي بتساعد في علاج الموضوع ده. الدراسه السابعه دي مهمه جدا بقى، ناس كتير جدا بتتكسف من الموضوع ده وما بتتكلمش فيه، وانا بنعمل له برضه تجمعات برضه ازاي ان انا اخلص من القرف ادمان الترامادول. احنا عندنا في ايران برضه في 2008 اتنشرت دراسه
ان الكمون فعال جدا في علاج ادمان الافيون والعيله بتاعته. طبعا من العيله بتاعت الافيون من الترامادول يعني. فالناس كتير ما بتدمنش قوي الافيون الايام دي ولا الهيروين، هو اسمه الهيروين وليس الهيروين، وهناك فارق كبير. وان شاء الله باذن الله تعالى هنيجي نعمل حلقات شيقه جدا عن المخدرات، هفهمكم ليه انا لما جيت اتكلم عن الهيروين ما قلتش هيروين زي ما انتم بتقولوا هيروين، قلت هيروين. انما المورفين اسمه مورفين، انما الهيروين ما اسموش هيروين، اسمه هيروين. لازم تحطها كده اهو، نقطه كده اهو تقفلها. هبقى اشرح لكم الموضوع ده بالتفصيل ليه النطق ده هيروين والتاني اسمه مورفين وليس هيروين زي ما احنا بنقول زي المورفين. لا، الهيروين قصه تانيه او الهيروين قصه تانيه مختلفه كلية في النطق. طيب يبقى اذا انا لو عندي باخد ترامادول او بشرب ترامادول وفي ادمان من العيله بتاعه الافيونات او شبيهات الافيونات، فانا بشرب كمون برضو بانتظام، بيساعد جدا في الفتره اللي انا فيها ان شاء الله باذن الله تعالى ناوي اللي انا ابطل القرف والسموم دي. اتمنى ان تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد عجبتكم، وانا عاوزك اللي انت هطلب منكم طلب مهم جدا. اللي عاوز منكم اي سؤال او اي طلب ممكن يبعت فيديو، يعمل فيديو لنفسه الكاميرا بتاعت اللي هي الموبايل، ويبعتها لنا على الصفحه بتاعت الموثقه على الفيسبوك. هتلاقي في صندوق الوصف الرابط بتاع الصفحه بتاعت الموثقه على الفيسبوك. ابعت الفيديو، قول المرض بتاعك، بس حاول ما تطولش، يعني 2-3 دقايق بالكتير، بحيث ان احنا هنجاوبك. هيبقى سؤالك ان شاء الله هعرضه في الحلقه، وبعد ما انت تقول السؤال بتاعك هنجاوبك على السؤال، انا هرد عليك بحيث ان انت تفيد غيرك برضه. وانا عاوز اعرف اسئلتكم المهمه او الشائعه اللي انتوا تحبوا ان انتوا تعرفوها في الحلقات اللي احنا بنصورها بتاعتنا. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد عجبتكم. ما تنساش تعمل سبسكرايب، وما تنساش تفعل زر الجرس، ولو سمحت ما تنساش تعمل لايك للفيديو ده، وما تنساش ان انت تبعت الفيديو ده على الواتساب لحبايبك وعلى جروبات الواتساب اللي انت فيها، وما تنساش ان انت تشير الفيديو على الفيسبوك وعلى جروبات الفيسبوك اللي انت فيها. اشوفكم على خير، شكرا للقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.